السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم أنا متأكد أنتم معانين من هاي، تعانون من هاي المهمة اللي هي shotgun وال poison. بصراحة أنا حصلت عليهم كلهم، اللي هو ال poison. okay، هذا هو ال poison. وصلنا على ال shotgun لمدة 18 يوم، وبي معدل إطلاق النار وبي مخزن الذخيرة. okay، بس انا متأكد من عندكم انه بالخرائط جاي تتعبون وتقولون الناس عاد كذاب. okay، لاحظوا هسه انتو بدال ما تدوخون راسكم باربع الحروف، عوفوا بصفحة. هسه حقلكم ليش ما تقدرون تحصلون عليه، بس عوفوا اربع حرف بصفحة، انا بس اشرح. okay، الله يعطيك العافية، انقلع. okay، نجي عند غرفة مخصصة، وبعدين نجي هنا. okay، والفئات. okay، جاري okay، عندكم هنا مليون خريطة. okay، طبعا بدل ما انا دائما العب خريطة ال one shot، ويعني ما تجيب لك كلات كثيرة مثل ما انت تريد. جاي تشوفون هذه، بس خلي يخلص هذا ال lag. جا okay، بس تعرفون حط هذا ال lag الا امسكه حطه على برج خليفة. ايه هذا الوضع، بس العب بيه تجيب مليون kill. وايضا عندك مهمة، لا تنسى عندك مهمة. ويني بالله؟ okay، الماتش القاتل. okay، طبعا ختمته بكل سهولة، بس تجيب 20 kill. انا جبت له مليون kill. okay، كذب يعني، مو مليون kill، مو لهالدرجة. okay، عندكم انا قسيمة، وايضا مال حاضنة، والجائزة الكبرى هي هاي الزلاجة. بصراحة شكلها حلو يعني، وبكل سهولة حصلنا عليهم وبسرعة البرق، يعني ما طولت حتى ربع ساعة، ما طولت قبل. okay، عندكم هنا جوائز اليوم. okay، تخيلوا يوميا يسوون هذا الشي، والله ما اعرف. okay، وهذا يعني ختمته اني، وهاي ختمته. ظلك 6 ايام و14 ساعة تحصل لك السكنات. طبعا عندك سكنات ال shotgun، هذه ال poison راح تحصله دائمي، بس هذا ال shotgun لا، ليش؟ الله اعلم. okay okay، هسه ذا انا ايش قد حصلت عليه بالمية؟ ايه، يعني لو تجون جاي تقريبا 25%. نجي عند الأحداث وقبل. okay، 18%، راح تصير okay 35 و5. okay، 10 عفوا بصفحة 5 راح تصير 40، مو؟ وبعدين 10 راح تصير 50%. عليش حاطيه أنا ما أعرف. وبس ال poison راح تحصل skin دائمي، لأن سكنات ال poison بصراحة يعني شي نادر، وأبدا ما منزلين skin poison أتوقع دائمي، فهذا الشي راح يفيد اللاعبين كثير، وخاصة انه ال skin هذا كثير اسطوري بصراحة يعني. okay، هسه حنجرب لكم اياه بساحة التدريب على السريع. okay، طب هذا ال shotgun، ثواني بس. okay، نجيب ال poison. okay، خلي التصوير هنا، شوفوا ايش قد سريع ما شاء الله. يعني انا باللعبة كثير ارتاح بياني، يعني احس نفسي ما اعرف وش قاعد العب. مريح السلاح، حيل مريح بالعيد، اصبعتي يرتاح. okay، هو متأكد الدنيا كلها راح تصير تلعب بال poison. okay، طبعا مثل ما شفتوا السلاح هذا، اباكم تخلصوا الفيديو. لا يا حبيبي، راح اجرب لك هذا ال game قدامك وقدام عينك، راح اجرب لك اياه. روح على السريع. اليوم ادللكم بس وصلوني 1000. Okay، طبعا اريد اوصل 800 مشترك قبل ما نوصل 2025. Okay، ضلنا 21 مشترك ونوصل هذا الرقم. Okay، جيب ال Deagle، واني طبعا مختمة فما احتاج اختار هذا السلاح، اختار اي سلاح ببالي. Okay، بصراحة الاسلحة مو كثير. جيب لي ال MP5 وبدال ال MP40. جيب لي okay، جيب لي shotgun، خلصنا لك تعب، بدون تعب، بدون بطيخ. احا، طلع ينزل لي بخريطة عشوائية. okay، طبعا شوي راح نطول. ابو ابو جلدني، فجرني. ما تتفجر، اقول لك الله ياخذك. هجوم. okay، هذا مودع وهذا مودع. let's go. اوب مات. لا، كأنه هكر لو حاط وضعية هذه. okay، الوضعية الزبالة هذه. طبعا ما اعرف شنو الوضعية. okay، اذا تدخل على الاعدادات جاي تشوفون هذه، يقول يضرب طلقة واحدة يعني، بس بعدين افهمكم اياها. okay، مونتاج، شغلنا موسيقى لان انا وحتعب مبين علي. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزدهار، هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألوان وأقدار، عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار، كل القلوب تنامت في السنة فرحت بالحسن يبرق في حسن وإصرار، كل القلوب تنامت في السنة فرحت بالحسن يبرق في حسن وإصرار، على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزدهار، هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألوان وأقدار، أسماء ترسم ألحان الوفا، كلمة يبدو بديعا على خير وإيثار، ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار، كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إفتار، كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إفتار، كل التباريك تجري لها وبها، كل الدعاء إلى رحمن الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته، ذرية تزدهي في دورنا الساري، كل التباريك تجري لها وبها، كل الدعاء إلى رحمن الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته، ذرية تزدهي في دورنا الساري. You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I love it. I fuck you when I'm bored. I love it. I promise she's a whore. I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden. Okay، هسه بعد ما شفنا الخريطة فلا تنسون، دقيقة دقيقة قبل ما نروح، طبعا نزلوا شي جديد بالدور الوحيد، ابيكم تنزلون game وتستكشفوا بنفسكم. Okay، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، مع السلامة.